بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم مجددا حين يتجدد الإيمان ويزداد بسماع القرآن في مثل هذه الرياض المباركة. مرحبا بكم جميعا في هذه الليلة الطيبة المباركة، نعيش وإياكم مع هذه المحاضرة التي نحن بحاجة ماسة إليها، فكم في دهاليز الظلام تاه كثير من الناس ويحتاج إلى مخرج، وكلما أظلم الليل احتاج الإنسان إلى نور. المخرج من الفتن هي لمحاضرنا وشيخنا الشيخ سعيد بن وهف القحطاني، فأدعو الشيخ وأدعو له، أسأل الله أن يسدده وينفع بعلمه وبجهده وبتأليفاته التي ملأت الأرض، فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فأشكر الله تعالى أن يسر الوصول إلى هذا المكان وإلى هذه الوجوه، وأسأل الله تعالى أن يتقبل منا جميعا وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. أيها الإخوة، لا شك أن الله تعالى خلق الجن والإنس لعبادته وحده لا شريك له، كما قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. هذه الوظيفة، هذه الحكمة التي من قام بها كان سعيدا في الدنيا والآخرة، كما قال الله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والإنسان في هذه الدنيا يبتلى ويمتحن، والابتلاءات والامتحانات والاختبارات هي تثمر له خيرا كثيرا، وقد لا تثمر له إن لم يقم بما أمر الله تعالى فيها بأمره ويأخذ بما بينه الله تعالى وبينه النبي عليه الصلاة والسلام، قد تضره في الدنيا والآخرة. ولا شك أن الفتن يختلف معناها عند الناس، ولكن الله تعالى بينها في كتابه وبينها النبي عليه الصلاة والسلام. فكثير من الناس يظن بأن الفتنة هي القتل أو يعني الحروب الطاحنة بين الناس أو غير ذلك، ولكن الفتنة جاءت في القرآن أكثر أو ما يقارب 60 مرة، ولها أنواع ولها معان في كتاب الله تعالى. والإنسان إذا تدبر أو إذا سمع بعض هذه المعاني كأنه تدبر كتاب الله تعالى. فالفتنة لغة كما ذكر العلماء هي مأخوذة من الفتن، وهو إدخال الذهب النار لتظهر جودته من رداءته، هذا يمحصه. ولا شك أن معاني الفتنة والفتن في القرآن جاءت على أنواع كثيرة، فكلمة فتنة جاءت 30 مرة في القرآن. كلمة فتنة جاءت في القرآن 30 مرة، والكلمات التي هي من مادتها ومن مشتقاتها كقوله تعالى: فتنا وفتناك وفتناه وغير ذلك من المشتقات جاءت 30 مرة كذلك، فأصبحت 60 مرة ذكر الفتنة بمشتقاتها. وجاءت معانيها مختلفة حتى يفهم الإنسان ما معنى الفتنة.
فمن معانيها الاختبار بالخير والشر بمنزلة الكير يخرج الخبث، خبث الحديد. قال الله تعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الله الكاذبين. هذا يدل على أن من معاني الفتنة الاختبار والامتحان، فإذا نجح الإنسان في الاختبار والامتحان نجا وخرج من الفتنة. فحياة الإنسان هي اختبار وامتحان. وكذلك قال الله تعالى: واعلموا إنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. هذا يدل على أن الأموال والأولاد فتنة. ومعنى الفتنة هنا كما سمعتم الاختبار، يختبر الإنسان ربه عز وجل هل يقوم بهذه المهمة وهذا الواجب، هل يربي هؤلاء الأولاد على طاعة الله، هل يلزمهم بطاعة الله تعالى، هل يحذرهم من معاصيه، هل يبعدهم عما يغضبه سبحانه وتعالى، هل يوافقهم على معاصيه، هل يسمح لهم فيما يغضب الله، هل يقدم رغبتهم فيما لا يحبه الله. امتحان واختبار، فإذا نجح وقام بما يحبه الله فاز وسعد في الدنيا والآخرة وتجاوز هذه الفتنة. ولا شك أن الفتنة نوعان: فتنة يبتلى بها كثير من الناس بل ربما الناس جميعا، وفتنة مضلة. ولهذا الفتنة التي يتعوض بها النبي عليه الصلاة والسلام هي الفتن المضلة، كما قال عليه الصلاة والسلام: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن، ومعناها الفتن المضلة. لهذا ثبت وجاء في الحديث الذي صححه بعض أهل العلم وثبتوه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال لعائشة: يا عويش قولي اللهم اغفر لي ذنبي وأذهب غيظ قلبي وأجرني أو أعذني من مضلات الفتن. وكان ابن مسعود يقول: ما منا إلا وهو مشتمل على فتنة، فأيكم سأل ربه عز وجل فليقول اللهم إني أعوذ بك من مضلات الفتن. ومن المعاني لهذه الألفاظ الشك في الخبر الذي لا يقبل فيه الشك، هذا فتنة. الشك في الخبر الذي لا يقبل فيه الشك هذا يقال له فتنة. ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم. فتنتم أنفسكم أي شككتم فيما أخبر الله به وأخبر به النبي عليه الصلاة والسلام. ومن المعاني لها وهو المعنى الثالث قتل المؤمنين وتعذيبهم، هذا فتنة، كما قال الله تعالى: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. كذلك من معاني الفتنة التعرض للشرور أو للشر الواقع، ومنه قوله تعالى: ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. هذا يدل على أن من معاني الفتنة يقول يعني ائذن لي ولا تفتني، لأني لو نظرت إلى نساء بن الأصفر يحصل لي شر، هذا معنى الفتنة. كذلك من معناها القتل والضرر، كما قال تعالى: فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا أن يقتلكم أو يضروكم. إذن الفتنة لها معاني ينبغي للمسلم أن يتدبرها في كتاب الله تعالى. ومن معانيها تزيين الشيطان للمعاصي: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان، أي يزين لكم المعاصي والسيئات. وكذلك من معانيها الصد عن دين الله تعالى، وكما بينه الله تعالى: واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، يعني يصدوك. وكذلك من معاني هذه الفتنة أو الفتن العذاب، كما قال سبحانه وتعالى: إن ربك للذين هادوا ثم إن ربك للذين هاجروا وجاهدوا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك
من بعدها لغفور رحيم. ثم من معانيها الشرك والصد عن دين الله تعالى، والفتنة أشد من القتل، هذا الشرك كما ذكر أهل التفسير. ومن معانيها الشر والبلاء، والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير، أي شر وبلاء في الأرض إن لم تجعلوا الكفار بعضهم أولياء بعض، فهذه فتنة وشر. كذلك إلقاء العداوة بين المسلمين كما بينه الله تعالى: ولا أوضع خلالكم يبغونكم الفتنة، أي العداوة بينكم. ومن معانيها كذلك السبب للصد عن دين الإسلام، هذا من معانيها: ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، أي لا تجعلهم ينتصرون علينا فنكون لهم فتنة، أو يغلبون فنكون لهم فتنة، فيقولون لو كانوا على الحق وعلى الدين ما غلبناهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. كذلك من معانيها السبب للكفر: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن، يعني هذه جعلناها فتنة، لأن كثيرا من الناس إلا من عصم الله من قريش حينما أسري بالنبي عليه الصلاة والسلام ورجع وأخبر ذلك، كثير منهم لم يصدق هذا، وبعضهم ارتد عن دين الإسلام والعياذ بالله، لأنه جاء بأمر خارق فاستغربوه، فهذا معناه الكفر في هذه الآية. كذلك من معناه الشرك والشر: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم، أي يخالفون عن أمر النبي عليه الصلاة والسلام، أن يصيبهم الشرك أو يصيبهم العذاب الأليم من الله، لأنهم خالفوا أمر النبي صلوات الله وسلامه عليه، فهم على خطر. هذا يدل على أن الفتنة لها أنواع كثيرة، فينبغي للمسلم أن يعلم أن لكل فتنة يعني مخارج يخرج منها الإنسان بما شرع الله تعالى. الضرب وأخذ المال والتعيير، هذا من معاني الفتنة كما بين الله تعالى ذلك في كتابه: ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. هذا إذا ضرب أو عذب أو عير جعل فتنة الناس، أي هذا العذاب كعذاب الله تعالى. ومن معاني الفتنة الردة عن الإسلام والعياذ بالله، كما قال الله تعالى: ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا قليلا. هذا يدل على أن من معانيها الردة. من معانيها هدم الهداية، عدم الهداية، وأن الإنسان قد لا يهدى، كما قال الله تعالى في ذلكم: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره الإسلام. وقال سبحانه في هذا: ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أي من يريد غوايته والعياذ بالله، ومن يريد عدم هدايته، ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. ومن معانيها الجواب: ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين، وغير ذلك من المعاني. أنا سكت هذه المعاني لأن كثيرا من الناس ما يدري ما معنى الفتنة، وهذا المعاني إذا تدبرها الإنسان فهو قد تدبر لكتاب الله وما بينه الله تعالى في هذا الأمر في كتابه العزيز وبينه العلماء. أما الفتنة فلها أسباب، الفتنة لها أسباب تحصل، خاصة الفتنة المضلة. الفتن المضلة لها أسباب. أولا من هذه الأسباب الإعراض عن دين الله تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. فهذا من أسباب حصول الفتن المضلة الإعراض عن دين الله تعالى. من أسبابها نقض الميثاق مع الله أو نقض الميثاق مع الناس، كما قال سبحانه: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم
وجعلنا قلوبهم قاسية والعياذ بالله، لأنهم نقضوا الميثاق الذي بينهم وبين الله من القيام بالواجبات والابتعاد عن المحرمات والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك مما يحبه الله تعالى، وتركوا ذلك وذهبوا إلى ما يغضب الله تعالى ونقضوا العهود التي بينه وبين الناس، فبين الله تعالى بأنه لعنهم وجعل قلوبهم قاسية. هذا من أعظم الفتن والعياذ بالله. كذلك من أسباب الفتن المضلة ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فإذا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تحصل الفتن المضلة. ولهذا قال الله تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. وثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وثبت عنه عليه الصلاة والسلام هذا المخرج. هذه الأدلة التي تبين المخرج والسبب والنجاة من الفتن، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. كذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما من نبي بعثه الله قبلي في أمة إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويهتدون بهديه، فمن جاهدهم ثم إنهم يخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك حبة خردل من إيمان، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا الحديث رواه مسلم. هذا يدل على أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وثبت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال في الحديث: والذي نفسي بيده لتأمرون بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم، أو كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه. ومن أسباب الفتن الغفلة عن طاعة الله، الغفلة عن ذكر الله، الغفلة عن ما ينفع الإنسان في الآخرة. قال الله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. لأنهم حينما غفلوا فعصوا فظهر الفساد في الأرض. وبين سبحانه وتعالى بقوله: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام كالبقر والإبل والغنم أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون والعياذ بالله. فهذا من أسباب حصول الفتن المضلة والعياذ بالله تعالى. وإلا فالإنسان لو لزم طاعة الله تعالى وهدي النبي عليه الصلاة والسلام واستمسك بما يحبه الله تعالى لكان من السعداء ولكان من الذاكرين الله تعالى. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. هذا قد نجا من الغفلة، نجا فتفقه فأراد الله تعالى به خيرا. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. هذا هو منطوق الحديث، مفهومه: من لم يريد الله به خيرا لا يفقهه في الدين. كذلك من أسباب حصول الفتن المضلة الإعجاب بحضارة الكفار وما هم عليه من الأمور التي يعملونها ويصنعونها فيعجب بهم. والله تعالى قد بين ذلك في كتابه، وأنهم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. فالله تعالى بين بأنهم يعلمون ظاهرا ولكنهم عن الآخرة غافلون، وهذا سب لهم، وهذا في الحقيقة ذم لهم والعياذ بالله.
كذلك عدم الإخلاص في الحب لله ولرسوله عليه الصلاة والسلام وللمؤمنين، وهذا يقال له الولاء والبراء، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. وثبت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان، يعني أعماله كلها لله تبارك وتعالى. هذا أوثق عرى الإيمان. فكون الإنسان يعني لا يكون مخلصا في هذا تحصل الفتن والعياذ بالله تعالى. كذلك من هذه الأمور التي تسبب الفتن السكوت عن قول الحق، فلا يقول الإنسان الحق ولا يدحر الباطل. قال الله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون والعياذ بالله، نسأل الله العفو والعافية. فلا بد من بيان الحق للناس، ولا شك أن هذا من أعظم الواجبات على حسب الأحوال، على حسب العلم، على حسب القدرة. فإذا كان الإنسان عنده علم وجب عليه ما لا يجب على غيره، وإذا قل علمه وجب عليه يعني خف الواجب، وإذا كان لا علم له عنده بالمعاصي ولا بذلك فلا يتكلم إلا فيما يعلم، لا يتكلم إلا بعلم وعن علم. وعدم من هذه الأسباب عدم أخذ العبرة ممن قبلنا وممن حولنا، كيف حل بهم العذاب حينما ظلموا وحينما عصوا وحينما تجبروا وحينما طغوا، حل بهم العذاب والعياذ بالله، سواء كانوا من المعاصرين أو كانت من الأمم الماضية. ينظر إليهم، ينظر إلى أحوالهم وإلى ما حل بهم بأسباب معاصيهم وبأسباب ذنوبهم. كذلك الترف والسرف والبذخ، هذا من أسباب حصول الفتن التي يجب أن يعالجها الإنسان ويتوب إلى الله تعالى. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه العذاب فدمرناها تدميرا. أمر الله تعالى أمرهم أمرا قدريا، أمرا كونيا سبحانه وتعالى، لأنه يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن، لو كان كيف كان، ولم يجبرهم على ذلك سبحانه وتعالى، لكنه شاء لعلمه سبحانه وتعالى بأنهم لا يستحقون الهداية، لأنه يهدي من كان أهلا للهداية ويضل من كان أهلا للغواية. ولهذا قال الله تعالى: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين سبحانه وتعالى. كذلك من أسباب حصول الفتن المضلة تلبيس الحق بالباطل، كالفتاوى الشاذة التي تضل الناس ويخلطون فيها بين الحق والباطل ويستدلون بآيات وأحاديث ليست صريحة في هذا من متشابهات النصوص. هذه من تلبيس الحق بالباطل والعياذ بالله، هذا من أسباب الفتن. طول الأمل في المعاصي، فإن الإنسان ربما يعمل المعاصي ويبقى عليها سنين طويلة حتى يرغبها وحتى تكون من أخلاقه، وحتى أن كبار السن لو أمرته أو نهيته يكون في استجابته صعوبة، ولكن من كان دونه في السن وأصغر تكون استجابته أحسن وأعظم، لأنه أدمن على هذه المعاصي وطال عمره حتى ألفها وحتى أحبها، نسأل الله العفو والعافية. كذلك التذبذب، مرة مستقيما على طاعة الله ومرة منحرفا، مرة طائعا والمرة الأخرى عاصيا، مرة قائما بالواجبات والمرة الأخرى يعني يقصر، وكلنا مقصر، لكن هذا من أسباب حصول الفتن. ولهذا ينبغي للمسلم أن ينتبه من قول الله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. فالإنسان إذا التزم بطاعة الله
يسأل الله الثبات على ذلك ولا يتذبذب، بل يثبت ويسأل الله الهداية والتوفيق. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. كذلك نسيان الذكر، نسيان القرآن، نسيان العلم، نسيان الخير. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فعلى المسلم أن لا ينسى ذكر الله ولا ينسى طاعة الله تعالى حتى ينجو من الفتن ما ظهر منها وما بطن. من أسباب الفتن المضلة تقديم أمور الدنيا على أمور الآخرة والفرح بها، وربما رغب في دنياه وأعرض عن آخرته والعياذ بالله. هذا من أسباب حصول الفتن. من أسبابها أنواع المعاصي التي تحصل واستصغارها، فإن هذا من أسباب الفتن ما ظهر منها وما بطن، لأن المعاصي هي في الحقيقة أسباب كل شر وأسباب الذل والهوان والتعاسة وغير ذلك مما يبغضه الله تعالى لعباده. فلا شك أن العبد عليه أن يعلم ذلك وعليه أن يأخذ بالأسباب. أما أسباب المخرج من الفتن المضلة، المخرج من الفتن له أسباب وله أمور ينبغي للمسلم أن يسأل الله تعالى أن يوفقه لها، فإذا وفق لها كان من السعداء وكان من الناجين السالمين من الوقوع في الفتن. الأمر الأول الاعتصام بكتاب الله تعالى، وهو التمسك والاستمساك به والعمل به في كل أمور الإنسان في الدنيا والآخرة التي تعود عليه بالنفع في الدنيا والآخرة. ولهذا قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اعتصموا، استمسكوا بحبل الله. وحبل الله تعالى قيل عهده، العهد، وقيل القرآن، فإن القرآن هو حبل الله، القرآن حبل الله المتين، فمن استمسك به نجا، ومن جعله رد الأمور إليه نجا، كما قال الله تعالى: فإن تنازعتم، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. لو الناس إذا اختلفوا في أمر من أمور دنياهم أو من أمر من أمور دينهم ردوا ما تنازعوا فيه إلى كتاب الله تعالى لا حصلت لهم السعادة والتوفيق في الدنيا والآخرة، لأن الله أمر بالرد إلى كتاب الله تعالى وإلى سنة النبي صلوات الله وسلامه عليه. ولهذا قال: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، لا إلى فلان ولا إلى علان، حكمه إلى الله. فلو وفق الإنسان لرد كل ما يتنازع فيه الناس إلى كتاب الله تعالى وإلى سنة النبي عليه الصلاة والسلام لنجا، سواء كان هذا صاحب المنازعة فيما يحصل في أمور الدين الفقهية أو في أمور العقيدة والعياذ بالله، بعض الناس ينازع، أو في الأمور التي تفسد الناس، كمن يقول بأن كذا حلال وكذا حلال ويجوز تأخير الصلاة، هي صلاة الجماعة لا بأس أن تصلى في البيوت، والآخر يقول لا بأس بالاختلاط، والآخر يقول لا بأس خلوة السائق بالمرأة في الطرقات، لا بأس، والآخر يقول لا بأس بسفرها بدون محرم مع جماعة من النساء، ويخالف بذلك كلام الله وكلام النبي عليه الصلاة والسلام. والآخر يقول المعازف لا بأس بها، حتى أن بعضهم قال لا بأس، إنما سئل هل يجوز استماع الموسيقى الغربية أثناء قراءة القرآن؟ قال لا بأس بذلك. هذا والله الفتنة، نسأل الله العفو والعافية. لو رد هذا كله إلى كتاب الله وإلى سنة النبي عليه الصلاة والسلام لما وجدنا شيئا من هذه المخالفات، كما قال الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. اركعوا مع الراكعين. ولم يعذر الله تعالى من كان في الحرب
بالصلاة في البيوت، وإنما أمرهم بالصلاة جماعة. ولو رد هذا الأمر الخلاصة أن هذا يحتاج إلى تفصيل، لكن هذا من باب يعني البيان، وأن الإنسان عليه أن يرد الأمر إلى كتاب الله تعالى وإلى سنة النبي صلوات الله وسلامه عليه. ولهذا قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. جميع ما جاء به الرسول عليه الصلاة والسلام داخل في هذه الآية، يدخل في هذه الآية. جميع الأحاديث التي أمر بها النبي عليه الصلاة والسلام أو نهى عنها أو نهى فيها عن نهي داخلة في هذه الآية. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. قال: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هذا من أعظم علاج الفتن ومن أعظم المخرج من الفتن أن يرد الأمور إلى كتاب الله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وبين الله تعالى كما قال: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. هذا الكتاب نور كما بينه الله تعالى وهدى، والنبي عليه الصلاة والسلام كذلك نور صلوات الله وسلامه عليه. أوصى به النبي عليه الصلاة والسلام قال: وأنا تارك فيكم ثقلين أولهما كتاب الله تعالى، كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوا بكتاب الله، وأمر به أو أمر بالتمسك به صلوات الله وسلامه عليه. كذلك القرآن أمر بالاجتماع كما سمعتم. وكذلك من هذه المخارج أو من أسباب المخرج من الفتن العمل بالسنة والاعتصام بها، سنة النبي عليه الصلاة والسلام أمر الله بالأخذ بها فقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، هذه الثلاث. ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال، رواه مسلم. هذا يدل على أن من تمسك بسنة النبي عليه الصلاة والسلام نجا من الفتن المضلة. وكذلك بين النبي صلوات الله وسلامه عليه، بل بين الله تعالى أن من يشاقق الرسول عليه الصلاة والسلام ولا يلتزم بهديه ولا يلتزم بعمل المسلمين الذين أجمعوا عليه، قال سبحانه: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. هذا وعيد شديد لمن أعرض عن سنة النبي صلوات الله وسلامه عليه. وقال كما سمعتم في الآيات السابقة: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. بل قد قال النبي عليه الصلاة والسلام: بعثت بين يدي الساعة بالسيف حتى يعبد الله وحده، وجعل رزقي تحت ظل رمحي، وجعل الذل والصغار على من خالف أمري، والعياذ بالله. فمن خالف أمر النبي عليه الصلاة والسلام فله الذل والصغار وله التعاسة، نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. وكذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. كل الناس من أمة النبي عليه الصلاة والسلام يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، صلوات الله وسلامه عليه. هذا يدل على بيان النبي عليه الصلاة والسلام طريق الهدى للناس، وحذر الناس من كلام بعض المفسدين الذي ربما قال: ما جاء في القرآن أخذناه وما لم يأتي فلا نأخذ به. فقال عليه الصلاة والسلام:
لألفين أحدكم متكئا على أريكة أي على سرير أو كرسي، يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه، فيقول بيننا وبينكم هذا القرآن، فما وجدنا فيه من حلال حللناه، وما وجدنا فيه من حرام حرمناه. ألا وإني أوتيت الكتاب ومثله معه، ألا إنه مثل القرآن أو أعظم، أي مثل القرآن أي كميته. فأوحى الله تعالى إليه أحاديث كثيرة أعظم أكثر من آيات القرآن، أكثر من سور القرآن. ولهذا بين النبي عليه الصلاة والسلام ذلك، بل بين الله تعالى ذلك: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلوات الله وسلامه عليه. وهذا في الحقيقة هو من أمور التي ينجو الإنسان بها من الفتن، أن يلتزم بسنة النبي عليه الصلاة والسلام وبهديه صلوات الله وسلامه عليه، ويحصل له الهدى والخير والسعادة في الدنيا والآخرة. كذلك الأمر الثالث من هذا الأخذ بعلاج النبي صلوات الله وسلامه عليه للفتن المضلة، فالنبي عليه الصلاة والسلام عالجها وبين علاجها حقيقة وتصريحا صراحة، بينها صلوات الله وسلامه عليه. فجاء في حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله. تقوى الله القيام، معنى تقوى الله القيام بجميع ما أمر الله به والابتعاد عن جميع ما حرم الله. تقوى الله أن تعمل بطاعة الله على نور من الله، ترجو ثواب الله، وتترك معصية الله على نور من الله، تخشى عقاب الله. قال بين أوصاهم عليه الصلاة والسلام بتقوى الله والسمع والطاعة، يعني السمع والطاعة لولاة أمور المسلمين، لأن الله أمر بها. وإن كان عبدا حبشيا فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام، وصية صلوات الله وسلامه عليه، حتى ينجو الإنسان من الفتن ما ظهر منها وما بطن، أي المضلات. وثبت عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن، أي المضلة. وثبت أنه قال: يتقارب الزمان وينقص العمل ويلقى الشح وتظهر الفتن. هكذا بين النبي صلوات الله وسلامه عليه. وثبت أنه عليه الصلاة والسلام قال: لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم، رواه البخاري. ذلك أن بعض الناس اشتكى إلى أنس بن مالك رضي الله عنه ما يحصل من الحجاج من الفتن والبلايا للمسلمين، فقال: أصبروا فإنه لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم، سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم. فعلى الإنسان أن يعلم أنه لا يأتي زمان على وجه العموم لا الخصوص، يعني على الكرة الأرضية عامة، إلا والزمان الذي بعده شر منه، نسأل الله العفو والعافية. أما على وجه الخصوص فقد يكون قرية في بعض الأحيان أحسن منها في بعض الأزمان أو بلدة. أما على وجه العموم فهذا الحديث على عمومه، وأنه لا يأتي زمان إلا والناس جميعا في الزمن شر من الذي قبله، كما بين النبي صلوات الله وسلامه عليه. وبدأ أمر النبي عليه الصلاة والسلام بالمسابقة إلى الأعمال والمبادرة إليها قبل حصول الفتن وقبل حصول الشرور التي تشغل الإنسان عن طاعة الله تعالى وعن طاعة النبي صلوات الله وسلامه عليه.
وربما يقع في الكفر والعياذ بالله بسبب بعض الفتن. فقال عليه الصلاة والسلام: بادروا بالأعمال فتنا، يعني اسبقوا الفتن بالأعمال. بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، كقطع الليل المظلم. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا والعياذ بالله. هذا أمر من النبي عليه الصلاة والسلام باغتنام الأعمال الصالحة من صيام وصدقة وصلاة نوافل وغير ذلك، وإحسان إلى الجيران، صلة الأرحام، قبل أن تأتي الفتن فتحول بينه وبين هذا الخير العظيم الذي بينه النبي صلوات الله وسلامه عليه. وقد حذر من الفتن المضلة والسير فيها، وبين عليه الصلاة والسلام بقوله: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم. الجالس خير من القائم، لأن الجالس بعيد من الفتنة والقائم قريب منها، يعني معنى ذلك ابتعد عنها ابتعاد الفتن المضلة، سواء كانت قتال بين المؤمنين أو غيره من الفتن. قال عليه الصلاة والسلام: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، ومن تشرف لها تستشرفه، ومن وجد ملجأ أو معاذا فليعذ به. هكذا بين النبي صلوات الله وسلامه عليه. يكتفى باللجزة التي تنقل الكلام. هكذا بين النبي عليه الصلاة والسلام. وحديث حذيفة فيه علاج ومخرج من الفتن، علاج عظيم وبيان من النبي صلوات الله وسلامه عليه لمن وفقه الله تعالى لهذا الخير. فقال حذيفة رضي الله عنه: كان الناس يسألون النبي صلوات الله وسلامه عليه عن الشر وكنت أسأله كان الناس يسألون النبي عليه الصلاة والسلام عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ يقول: إنا كنا في جاهلية وشر قبل بعثتك يا رسول الله، من الشرك بالله، ومن وأد البنات، ومن قتل الأولاد، ومن غير ذلك من المحرمات، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ كما بين النبي: هل بعد هذا الخير من شر؟ فقال النبي صلوات الله وسلامه عليه: نعم. قال: قلت بعد ذلك، قال: قلت: هل بعد ذلك الشر من خير؟ ما دام فيه شر بعد هذا الخير عظيم، هل فيه من خير؟ قال: نعم. وفيه دخن، فيه خير لكن فيه دخن، فيه نقص، فيه بلاء. قال: فقلت: وهل بعد هذا الخير من شر؟ يعني هذا الخير الذي فيه دخن هل بعده من شر؟ قال: نعم. قال: بل قال فيه دخن. قلت: يا رسول الله، وما دخنه؟ قال: قوم يستنون بغير سنتي ويهتدون بغير هدي، تعرف منهم وتنكر. الله أكبر، تعرف منهم وتنكر، هذا الدخن. يستنون بغير سنة النبي عليه الصلاة والسلام ويهتدون بغير هديه، قال: تعرف منهم وتنكر. قلت: صفهم لنا يا رسول الله، أخبرنا بهم يا رسول الله. يريد أن يبتعد عن أعمالهم ويبتعد عن أحوالهم. فقال: نعم، قوم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا، يتكلمون بألسنتنا. هذا قوم عندهم فتن يهتدون بغير هدي النبي عليه الصلاة والسلام. وبين النبي صلوات الله وسلامه عليه قال: قلت: يا رسول الله، بل قال في قبل، قال: ما ترى؟
قال هل بعد ذلك الخير من شر قبل هذا؟ قال نعم، دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوا فيها. ثم كمل الحديث حينما قال صفهم لنا. فالدعاة على أبواب جهنم هو الذي قال صفهم لنا. قال قوم من جلدتنا يتكلمون بألسنتنا عليه الصلاة والسلام. فقال يا رسول الله فما ترى إن أدركني ذلك؟ ما ترى إن أدركني ذلك؟ يعني لو أدركت هؤلاء الذين يتكلمون بألسنتنا وهم من جلدتنا ما ترى ماذا أعمل؟ قال عليه الصلاة والسلام تلزم جماعة المسلمين وإمامهم، تبقى مع جماعة المسلمين ولا تخرج على إمام المسلمين، بل تطيعه في طاعة الله وفيما يحبه الله تعالى ويرضاه كما أمرك الله بذلك. قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قال قلت يا رسول الله فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ ما ترك شيئا من الخير من الشر إلا سأل عنه. قلت يا رسول الله فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال تعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض على أصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. الله أكبر. هذا والله المخرج من الفتن كما بينه النبي صلوات الله وسلامه عليه في هذا. قد بين النبي عليه الصلاة والسلام أن بقوله تلك الفرق لا شك أن الناس بعد النبي عليه الصلاة والسلام افترقوا، بل قبلنا قال النبي عليه الصلاة والسلام افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 73 فرقة وستفترق هذه الأمة أو كما قال عليه الصلاة والسلام على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، كلها في النار. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه وأصحابي، والمعنى من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. هذا يدل على أن من أراد أن يعلم هل هو على الحق وهل هو على سنة النبي عليه الصلاة والسلام وهو من جماعة المسلمين ينظر إلى ما كان عليه النبي صلوات الله وسلامه عليه وأصحابه فهو من الفرقة الناجية. قيل الناجية أي الناجية من النار، لأنه قال 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، فالناجية هي الناجية من النار. فرقة الناجية يقال الطائفة المنصورة كما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال لا تزال طائفة من أمتي قائمين بأمر الله لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون على الناس. في رواية لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم